تعرف يا معلم. الاجتماع قبل الاجتماع اجتماع يا شباب، اجتماع. منبطحا انتو لا. واقفا منبطحا واقفا. مين فيكم الدكتور اللي بيشرف على خيي ولا؟ لا سيدي انا. كيف وضعه خيي؟ تمام سيدي تمام، أزمة بتزول إن شاء الله. ولك مسألة كيف خيي ولا كرولة؟ سيدي الصراحة المعلم يعني كان صغير معه نقص بعقله، وهلا على كبر يعني صارت أزمة حادة وما بعرف شو بدي أقول لك، بس إن شاء الله بتفرج إن شاء الله. شو يعني؟ قصدك خيي مجنون؟ دكتور معلم معلم سلم. لك شو عم تحكي ولك كرو؟ يلا انتو وياه شيلوه كبوا برا. ما بدي اسمع هالكلمة ابدا. عم تفهموا لك كرو انتو وياه؟ شوف انتو وياه لك كرو. كلمة المعلم مات ما بدي اسمعها. شفتوا شو صار بزميلكم؟ هيدي الكلمة ما بدي اسمعها لأنه نحن بنعرض خطر والبلد بتروح على الهاوية. يعني هلا يقولوا إن المعلم مات وتنتشر على وسائل الإعلام بننفضح. فورا بتسقط البلد. فبقى بدي اسمع، عم تفهموا لكن انتو وياه؟ بدي اسمع هاي الكلمة بنوم. شوف يا ابني بدك تخلقني فيه. بدك تخلق لي واحد شبيهه لخيي بالضبط. موجود سيدي. موجود؟ موجود. متأكد انت بتعرفه؟ سيدي بدك افرجيك اياه بعينك، تفضل سيدي. طيب نمشي، يلا انتوا لكل الحقونا لنشوف. نشال قلبنا بدم كتابنا. مين؟ الله يرحمك يا اخي، الله يرحمك يا اخي. شو بيشبه لك الحظ ضحك لك والله، رح تصير بدل خيي انت رئيس.